انا ما بعرف شو عم يصير معي احلام. انا عم بشتاق لك. حطي ايدك على قلبي، شوفي قديش انا عم بشتاق لك. قيس شو عم تحكي؟ انا لا تهربي مني، لا تهربي من مشاعرك، عشان تخبي مشاعرك. انا عن جد بحبك. بس ايدك على جنبي. قيس مش عم انا بعرف هذا الشيء اللي عم ساويه غلط، بس ما عم بحسب. انا عم بشتاق لك. قيس مشان الله، مشان الله قيس، مشان الله قيس. تفضل. معقولة غسلتي لي قمصاني وكاويتيهم؟ ليش معذبة حالك؟ بالعكس ما في عذاب ولا شيء، مو قلنا انه خلص نحن صرنا عيلة وحدة؟ نحن عن جد عيلة وحدة. خلص. ما بعرف شو بدي اقول لك. ما تقلي شيء، قلي قلي يسلموا ايديكي. يسلموا ايديكي. ماشي، في شيء ثاني ساعدك فيه عن جد؟ كلك ذوق. تسلم، يلا بإذن. شو؟ هدول القمصان كانوا بالمصبغ، برافو. اصلا انا ما بعرف ابكي. هاتي القمصان، هاتي القمصان. ليش مو رايق؟ لاني مو رايق، هدول القمصان امك غسلت لي اياهم وكويتهم، حلوة يعني؟ ايه شوف يعني انا وماما واحد، بعدين ليش هيك بتضل مكشر ومعصب علي وعم بتعيط ورافع صوتك؟ ما اشتقت لي؟ بتعرفي شغله بسمة؟ نحن يمكن اخذنا موضوع الحب والغزل وصينا نحكي بتفاصيل حياتنا ومستقبلنا، يبدو تسرعنا شوي نحن. ايه احسن، مشان هيك تضل حياتنا عفوية ومبسوطين فيها. معناها خلي حياتك عفوية لحالك. لك حاج بقى، شو صاير معك؟ هذا رابع كاس بتشربه، شو صاير بيناتكم؟ طبيعي اني اشرب هالشرب، لانه مو طبيعي اللي عم بيصير، مو طبيعي. لكان في حدا اثنين عرسان بيتخانقوا كل هالخناق، مشان ايش؟ طول بالك يا قيس مشان الله، دايما اول سنة بين اي زوجين صعبة كتير صدقني. لا مو قصة اول سنة، لا انا عن جد بلشت احس انه نحن شو؟ ما بعرف، تسرعنا انا وبسمة، تسرعنا. بعرف انه عيب علي احكي هذا الحكي بعد ما ورطتك ورطت حالي ورطت بسمة، بس هي الحقيقة. بسمة صغيرة ومولدنة، وأنا ما بلشت إني بلشت أحس إني أنا عم بتعامل مع إنسانة. أنا بدي، بتعرفي شو بدي؟ أنا بدي مرة، مرة توقف جنبي، حس فيها. بصراحة هذا أيهم. أيهم؟ أوعك أوعك تصدقيه، هذا واحد حقير وندل. ما بعرف، قال لي إنه بيحبني وممكن نبدأ من جديد. وصدقتيه؟ ما بعرف، صدقه ما صدقه، أنا بصراحة حابة صدقه، ما بعرف ما بعرف ما بعرف، بجوز أنا غبية، ما كان لازم صدقه، ما هيك؟ ما بعرف ما بعرف. شو رأيك؟ شبك؟ شبك قيس؟ قيس شبك؟ قيس شبك؟ مجنون مجنون. يخرب بيته شو حقير، يخرب بيته شو حقير، كيف بيعمل هيك؟ كيف؟ لا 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 لا، هذا أكيد سكران، أكيد سكران، أكيد سكران ومعصب ومعصب من بسمة وما فرق بيني وبينها أكيد. لا لا لا، هذا مجنون أكيد، أكيد مجنون أكيد. كيف؟ كيف طلع معه هيك؟ أكيد في شي براسه. مستحيل. يا احلام خانم. أنا آسفة، افتكرتك طلعت من البيت. احلام خانم. اتركني إذا بتريد. لو سمحتي، أنا كثير آسف على الشيء اللي صار امبارح. أنا فعلا كنت سكران وفاقد الوعي، بس أنا رح صلح غلطي. أنا اليوم رح أترك البيت وارجع على بيتي. يا ريت إذا بتريد لاقي أي حجة وقولها لبسمة، بكون كثير متشكرة لك. والله أنا فكرتك كنت بدك تعتذر. لك عن شو بدي أعتذر؟ عن شو؟ قيس اسمعني منيح، أنا غير بهذا البيت ما فيني أقعد، أنا متعودة أعيش هون، ببيتك ما فيني أفتح مسؤولية لحالي، أنا ماما هون بتساعدنا. لك بسمة، لك أنت رح تجننيني، لك أنت مو معقولة، لك نسيتي من فترة كنتي بدك تروحي لعندي على البيت، نسيتي إنه أنت مرتي، لك شو بيصير لك رح تجننيني؟ قيس قل لي إنك مليت مني، أنت بتعرف إني أنا ما فيني أعيش عندك بالبيت، لأنه إذا طلعت من هذا البيت ورحت لعندك جدو بلا يعرف إنه نحن متجوزين. بسمة، قعدتي بهذا البيت مو ظابطة. ليش مو ظابطة؟ ليه قل لي فهمني ليش مو ظابطة؟ هن كلمتين، يا بتروحي معي يا بروح لحالي. شو؟ ليك إذا بتطلع من هذا الباب بدوني بتطلعني فورا، وأنا معك ما فيني روح. خليكي. قيس عم تسمعني؟ إذا بتطلع من هون بتطلعني. وليه؟ هي مجنونة والله بتعملها. شو بدي ساوي؟ قيس خلص خلص ما تترك البيت، خليك. أنا ما عاد فيني أبقى هون، أصلاً أنت مو طايقة تشوفيني. خلص هي غلطة وصارت، وأكيد أنت كنت سكران وما كان قصدك، بس المهم إنك ما رح تعيدها، ما هيك؟ أكيد طبعاً، مستحيل. okay. حاج تتحجج. لك يا عمري ما عم بتحجج، لسه كل مرة بتقلي لي عم بتحجج. لك أنا ما عاد أحسن أعيش هون، بدي انتقل على بيتي. كل مرة بتقلي لي إنه في حدا بحياتك وأنت ما عاد حبيتني، خلصنا بقى من هالقصص. يعني أنت بتحبني؟ لك طبعا بحبك يا عمري، بحبك. أيوة أنا بحبك. إيه؟ إيش منيح اقتنعتي بقى. استغفر الله العظيم. شبني؟ مساء الخير. مساء النور. فينا نحكي شوي؟ تفضل. الحقيقة أنا ما بعرف شو اللي صار. أنا بعرف. اعتبر إنه ما صار شيء. خلينا نحذف هالخمس ثواني اللي مروا بحياتنا وكأنهم ما صاروا. على فكرة أنا رح مر بكرة نظف الشقة. ما في داعي تعذبي حالك. بلا في داعي، رح آخذ بسمة معي. بسمة؟ لازم تتعود توقف معك، مو هيك؟ مو انتو زوجين؟ إذا مثل ما أنت واقفة معي ف طيب صباح على خير. أنا بس كان بدي أسألك عن أيهم، شو صار؟ اتفقنا إنه نبلش من جديد، ما بعرف وين رح نوصل، بس قال لي إنه ممكن أو إنه حابب نكمل حياتنا مع بعض. وأنت شو رأيك؟ أنا مبسوطة شوي، ما بعرف إذا بحق لي. لا لا طبعا بحق لك. طيب تصبح على خير. وأنت بخير. أهلين. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. هيك غير شكل. تمام. شو وينها بسمة؟ يعني؟ بس ما حكيت معها، طلع عندها محاضرات ما قدرت تجي. عندها محاضرات ولا مو عاجبتها القصة كلها؟ شو جايب معك؟ أنا ميتة من جوعي كثير كثير جوعانة. يلا فوت غسل إيدي وأجي أنا، okay؟ يلا. يلا. طيب كثير. صحة. جوعانة. يسلموا يسلموا إيديك. هلا ضفرك. ليش؟ ما بتعرف إنه أنا تلزيق؟ لا. sorry. يسلموا. صحيح ما قلت لي كيف، شو غيرت بالديكور مشان يزبط كعيادة يعني؟ أنا مفكر إنه هاي الغرفة إيه بالعيادة. أنت وينك بالبيت؟ وليش مالة؟ قعدي مع أمك. أمك مو بالبيت؟ وين راحت؟ يعني قصدي إنه هي منيحة؟ حكيتيها؟ إيه طيب خلص ما بتأخر، نتعشى برات البيت. okay الساعة 9 بمر باخدك أنت وأمك. بفكر بالموضوع. ها هاي أحلام خانم اجت. دقيقة شوي. أحلام. ايه روحي. القيس عازمنا على العشاء، تروحي معنا نتعشى؟ لا حبيبتي، أنا معزومة مع نسوان الجمعية. okay؟ يلا أنا دوبني حضر حالي. bye bye. bye. ماما أنا بحاجتك، معزومة لبرا على العشاء مع نسوان الجمعية. ماشي الساعة 9 بمر باخدك. طيب okay bye. bye. عشاء عشاء. أكيد رايحة تشوفه. إيه وأنا شو دخلني؟ كبيرة وواعية. كيفك دكتور؟ وين كنت شاري؟ والله هيتك عشقان. والله روح روح اتكل دكتور علي، روح. وهي غيرته، لا تقلي ما حلو. ما حلو مثل مريول الطبخ، هسه اللي كنتي لابستيه احسن من هيك. يعني معقول هلا بدك تطلعي تتعشي معي بهذا المنظر؟ هلا انا فستاني مثل مريول الطبخ؟ ايه مثل مريول الطبخ. يا سيدي مثل مريول الطبخ، شو غيره ماني لابسه؟ البسي اللي بدك اياه، والله وجعتيني. ما قطع اسمعي، انا عم يقول انا فستاني مثل مريول الطبخ. شو بك؟ شو شوفي صاير الحلا، بيناتكم؟ شوفي الحلا ما احلى. تعلمي من قلبي. ما فيني اتعلم من ماما لانه ماما مثل السكره، شو ما لبست بيلبق لها، اما انا هذا هو style. يلا bye، سهرة سعيدة. احلام خانم. نعم. شو رايك تلغي سهرتك ونروح نتعشى سوا؟ ايه please. ما بقدر حبيبتي، ما بكفي اني عزولة بيناتكم هون لسه بالسهرة؟ انتم عرسان لازم تنبسطوا سوا. يلا سهرة سعيدة. bye. هلا كل هالحلا ما رح تروحي معنا نتعشي؟ الحلا بعيونك انت. bye bye. دقيقة رح اجيب شنطتي. حاسك مو مرتاحة. ايهم، هلا انت شو بدك مني؟ تتزوجيني؟ شو انك غبي؟ ما صار شيء، ما صار شو شيء. ما صار شيء؟ الاجدب. شكرا. شو بك ليش هيك عم تحكي معه بهي الطريقة؟ لأنه غبي. ما بصير تحكي معه هيك. ما تقلي بصير وما بصير، شو هالجبرة؟ امشي خلينا نروح على البيت. قيس اقعد قدام. خلاص امشي يلا. قيس لا تحمل. انت زعما رأيي امشي. عم لك اقعد، ما رح امشي. يلا امشي. امشي يلا. لا معقول تعمل معي مشان جرسون هيك قدام العالم تسحلني بهالطريقة؟ شفت انك بطلت تحبني؟ وشفتي انه انت تغيرتي او انا ما كنت بعرفك، لك انا ما بعرف بسمة هيك متعجرفه بتطلع على الناس براس مناخيرها. هلا قيس لا تتفلسف علي وتقعد تنظر. انا ما عم نظر. لا عم تنظر. لك افهمي، لك انا هلا زوجك، لك انا مو قيس اللي بتطلعي تتسلي انت وياه، انا هلا زوجك وفي مفاهيم كثير بدك تغيريها براسك، ايه؟ بدك تتعلمي طبخ وتتعلمي الغسيل وتهتمي هي فيه. هي هي قيس، انت دكتور متعلم ومثقف، صارت مشاكلك مرتبطة بالطبخ والنفخ والغسيل؟ لك مو قصدي، مو قصدي طبخ وغسيل، شو بدي احكي معك؟ خلص خلص انتهى الحوار. لا ما انتهى الحوار، قول انك ما عاد تطايقني، قول انك ندمان انك تجوزتني. انتهى الحوار قال، قول قول انك ندمان. لك ايه؟ انا ندمان. والكلام اللي قلته عني يعني نسيته؟ شلون انا بدي انساه؟ لكن قطع لساني، ما كان قصدي، بس ما بعرف شو صار لي لما شفتك مع جاري، غرت عليك كثير وخبصت بالكلام. مشان الله سامحيني. ما بعرف اذا بقدر سامحك، وحتى لو سامحتك جدا لبسمة شو بدنا نعمل فيه يعني؟ شو راح يأبد؟ بكره بيتكل وبيترك لكم كل شيء. وينها؟ رح بتصير الساعة 11 ولسه برات البيت. معقول راحت معه على بيته؟ لك أنا بأي حق عم بأي حق عم بسأل حالي هالسؤال؟ أي حق بدي أتصل فيها؟ قديش ظلمني بحياته، بس بحياتي يعني ما تمنيته انه يموت لحتى انا اكمل حياتي مثل ما بدي. أنا آسف، مو قصدي مو قصدي، بس والله من قهري عليكي. عشتي حياتك كلها واقفة على كلمة منه، لك هي أول مرة بنلتقي بمكان عام بس لأنه مسافر. هيك ظرفي، شو بعمل يعني؟ مساء الخير. مساء النور. شو وين بسمة نعمة؟ طيب كنتي معه؟ قيس شباك؟ ما بعرف، ما بعرف شو صاير لي أنا. إن شاء الله ساعديني، في شيء ما عم بقدر وقفه. كيف بدي ساعدك يعني؟ طيب خلينا نحكي بس، بعدي خلينا نحكي. أنا ما عم صدق، معقول هيك قلت لها؟ معقول تقول لها إنك ندمان؟ أنت شو صار معك مع أيهم؟ ما المهم أنا وأيهم هلا، المهم أنت وبسمة. مزبوط، أنا وبسمة. ما بعرف شلون طلعت معي، يمكن ما لازم كنت أقول لها، بس أنا فقدت أعصابي. كنت قاصدها؟ ما بصير يا قيس، ما بصير. هذا الزواج صار أمر واقع، وصار لازم ينجح ولازم يستمر بأي شكل. ما عم بقدر، بترجاكي تساعديني. لك لسه بتقلي ساعديني، شلون بدي ساعدك؟ قلي شلون بدي ساعدك؟ حاسس اني تغيرت، حاسس انه عيوني غير عيون، ما عاد شفت بسمة مثل ما لازم شوفها. صرت شوف شيء تاني ما بعرف شو هو. لأنك كنت تشوف الحبيبة، أما هلا تشوف الزوجة. مو هلا شو صار بينك وبين أيام؟ أنا بعرف إنه مو من حقي، بس طلب إيدي للزواج. رح توافقي؟ ما بعرف، بس ليش لا؟ رجال منيح وبيناسبني وعمره مناسب. بس انت ما بتقدري، ما بتقدري مشان جدة مشان جدة لبسمة. ما مو انت قلت انه هذا ظلم؟ مو هيك قلت؟ مزبوط ظلم، بس انا كثير بالاوقات بقول شغلات ما بتكون مزبوطة، وفي شغلات تانية ما بكون واعي لها رايحة عن بالي. عم تفهميني؟ تصبح على خير. وانتي من أهلها. أكيد قاعدة عم تفكر فيه. لك أنا شو دخلني؟ شو عم يصير لي؟ يا ربي غفرانك يا رب. لك انت شفتي حالك لما بتعصبي شو بتحكي؟ بتحكي كلام طالع نازل شروي غروي، وبالاخير تندمي عليه لانك مانك قاصدتيه، صح ولا لا؟ قيس بطل يحبني من الاخر. من الاخر ما بطل يحبك ولا شيء، بس انت صعبة عنيدة من طول عمرك ما بتعملي الا اللي براسك غصبا عن الدنيا كلياتها، وانت بنفسك قلتي لي انه قيس متوتر مشان شغله، يعني ما لازم نكبر الموضوع. قيس لازم يجي يعتذر. ماشي ماشي، بس كبري شوي بقى مشان الله، كبري شوي. الا اذا يعني كنتي ندمانه وما عاد بدك اياه، يعني ما عاد فارق معك زواجك منه. لا أنا ما بدي نترك بعض، أنا بحبه. ماشي مثل ما بدك. شو بك؟ ما في شي حبيبتي، بس يعني بدي اطمن عليكي، بس بدي احس انه انت بامان مو اكثر من هيك. لا تاكلي همي ماما، أنا منيحة كثير وليكني تجوزت وأحلاني. بدي إياكي أنت تفكري بحالك. بتعرفي بسمة، أنا تقدم لي واحد للزواج. عن جد عم تحكي؟ ايه بس جدك، بتعرفي جدك. انسي جده، المهم انت شو عم تفكري؟ انت شو بدك؟ ما بعرف لسه، ما بعرف. شو رأيك؟ تفكر الموضوع. شو؟ تصالحتوا؟ ايه تصالحنا. بس كيف تصالحنا؟ طبعا قيس اعتذر مني وانا قبلت اعتذاره. ايه الحمد لله. حزر شو قالت لي ماما؟ شو؟ أنا لسه ما قلت موافقة بسمة. لا شكلك موافقة لأنك عم تحكيني وأنت مقتنعة، بس ناطرة رأي جده. مقتنعة بشو فهموني؟ إجاها عريس، قديش حلو، بكرة أربعتنا نتجوز ونصير كلياتنا group واحد بهذا البيت، قديش بننبسط كثير، الموضوع لذيذ وحبيته أنا. ماما شو رأيك نعزم على العشاء اليوم؟ اليوم؟ إيه؟ ليش لا؟ نعزمه. نجيب فنجان. ايه حبيبتي، شو الامور تمام؟ ايه كله تمام. هاتي بوسه، وين بوسه؟ حبيبي انا. اكيد عم تحكي معي. ايه، يعني تقريبا هو فيك تقول انه خطيب بنتي، مشان هيك انحرجنا كثير لما شافني عندك. كيف؟ لا لا مو قصة عدم ثقة، بس يعني بصراحة أفضل، أحسن بكثير لما بتجي إنه تعمل حالك إنه أول مرة بتشوفه. إيه، ويعني إنه صدفة إنه تعرف المساء إنه أنتم جيران. كمان مشان شي بصراحة، لأنه مشان بسمة، لأنه أنا ما خبرتها عنك. ماشي ماشي خلص، المساء بعد الظهر على 5 منيح؟ ماشي، بانتظارك، باي. في شيء؟ لا ما في شيء، بس ما بعرف. شو بك؟ أنا ما بعرف شو عم يصير معي أحلام. أنا عم بشتاق لك. حطي إيدك على قلبي شوفي قديش أنا عم بشتاق لك. قيس شو عم تحكي؟ أنا لا تهربي مني، لا تهربي من مشاعرك، عايشة تخبي مشاعرك. أنا عن جد بحبك، بس إيدك حاجة. قيس مشان أنا بعرف هذا الشيء اللي عم ساويه غلط، بس ما عم بحسن. أنا عم بشتاق لك. قيس مشان الله، مشان الله قيس، مشان الله قيس. شو سويت؟ شو سويت فيك يا بنتي؟ أنا صرت مجرمة، إيه صرت خاينة، أنا صرت خاينة، أنا لازم موت، لازم موت، أنا لازم موت. أحلام لك اتركني، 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 اطلع من حياتي، اطلع من حياتي، خلتني مشكلة، خلتني مشكلة، اتركني، خلتني، خلتني. عارفة خلتك ما فيها مشكلة يا مشكلة. أحلام مشان الله اهدي. أحلام يا مجرمة، يا حقيرة، يا حقيرة. ماما، ماما. أحلام اجت بسمة، بسمة هون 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 بغرفة أمك. اجيت لقيت أمك بالحمام وعم تعيط، صار لي ساعة بحاول أفتح عليها الباب ما عم تفتح. فوتي فوتي أنت حاكيها شوي لأنزل جيب لها إبرة مهدئ، فوتي. ماما، ماما. ماما، ماما حبيبتي شو صار لك؟ قولي لي شو صار لي؟ أنا ما بعرف، ما بعرف. ماما مشان الله فهميني، فيكي شي؟ ما بعرف، راسي عم يوجعني كثير. سلامتك يا روحي، سلامتك. أنا دقيت لك كثير كثير قبل ما أجي، قلت بدي أجيب لكم أكل معي، أنتي ما رديتي فقلقت كثير، ودقيت لقيس كمان ما رد علي. لما جيتي بسرعة ولقيتك هيك. احكي لي مشان الله شو في؟ ما في شيء، ما في شيء حبيبتي، ما في شيء. ما بعرف، ماني متذكرة شيء، أنا ما بعرف. طيب شو مشان أيهم؟ بده يجي؟ خليه يجي؟ لا يجي، قصدي إنه خلص ما في داعي يجي، ليكي أمك شلون تعبانة. إيه وأنا هيك عم بقول. ماما أعطيني رقمه خليني أتصل فيه أعتذر منه. مسيفة على موبايلي تحت، انزلي انزلي. طيب يلا. لا تقرب، لا تقرب، اطلع اطلع برا، اطلع اطلع برا، اطلع برا. خير شبهها؟ هي مر اسبوع وانا عم حاول اتصل فيها وما عم ترد علي، قلقتيني عليها. طيب سلامتها، سلمي لي عليها كثير وانا بانتظار اتصالها. الله معك. ليش ما بدك تحكي معه؟ ما عاد بدك اياه يعني؟ بسمة مشان الله اتركيني هلا بحالي، مو جاي بالي احكي بالموضوع. انت ليش مفكرتيني لساتني صغيرة؟ أنا بعرف كل شيء عم يصير. شو؟ قصدي يعني شو بتعرفي؟ انت خايفة تواجهي لجده وتقولي له بدك تتجوزي. انت نقيتي الحل الأسلم وانك ما تتجوزي، صح؟ صح صح مزبوط، عم تحكي صح. أنا ما عاد فرقان معي، ليكني أنا وقيس. هلا إذا بده يعرف يعرف عادي. صحيح على سيرة قيس، انت بتعرفي انه كل يوم عم يقعد العشرة بالعيادة؟ منين طالع لي بقصة الدراسة من جديد ما بعرف. صحيح ما قلتي لي كيفكن سوا؟ لا عادي. عادي يعني كيف يعني عادي؟ هلا ما عم نتخانق اصلا، بيجي بحط راسه وبينام، واذا ما نام بتلاقيه قاعد عم يقرا كل الليل. ايه. هلا انا متضايقة نتفه، بس يعني قلت احسن من الخناق. متضايقة مو؟ الله يهدي بالك يا ماما. يا الله شو عندك شغل، مو معقول صاير عم تنعجق. يعني لو ما عم دق على المستشفى ولاقيك على التليفون كنت مستحيل اصلا صدق انك عم تروح على المستشفى. ايه الحمد لله. شو وضع امك؟ صرت جاي كذا مرة ولاقيها حابسة حالها بغرفتها. ايه اكلة هم جده، حتى اليوم اتصل ايهم وما رضيت تحكي معه. يعني بطلت تتزوجوا؟ ما بعرف سيدي، أنا قايم مريح. لا ما شاء الله والله مشتاقت لك. طيب ما عم شوفك، ما عم نقعد مع بعض. معلش حبيبتي والله تعبان، اليوم عامل 3 لك أنا عم حس حالي وسخ وحقير وندل. لك أنا ما عم بحسن أقرب على بسمة، ما عم بحسن أقرب عليها لأنه أنت صرتي هون جوات راسي. أنتوا التنتين قدام عيوني، أنا عم بتعذب أكثر منك. شو ساوي؟ شو ساوي لحتى أرتاح؟ قولي لي. خلص نحن ما لازم نشوف بعض بالمرة. ايه ما لازم نشوف بعض بالمرة. أنا فكرت كثير بالموضوع وما لقيت غير حل واحد. أنا رح أتزوج أيهم، وأنت تاخذ مرتك وتروح لعندك على البيت. نحن ما لازم نشوف بعض مرة ثانية، سامع؟ ما لازم نشوف بعض. مستحيل، أنا ما رح خليكي. إيه قولي عني مجنون مهووس فيكي، إيه أنا صرت مهووس فيكي. بعدين أنت ليش عم تكذبي على حالك؟ لك أنت بعد ما صرتي تحكي معي ما عاد اتصلتي بأيهم لأنك بتكرهيه، لأنه واحد حقير وندل. إيه حقير. كيف بدك تتزوجيه؟ بدك تضحكي على حالك؟ كيف؟ ولك بتزوج الشيطان. ايه بتزوج الشيطان إذا ببعدني عنك. بس ما انت لازم تعرفي شو عم بيصير. شو في؟ ماما انا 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 خلص خلص. شو في؟ خوفتوني، احكوا شو صاير؟ بس ما انا خلص ما عاد اسمح لجدك او لاي حدا تاني انه يقرر حياتي مثل ما بده او مثل ما بيناسبه. مشان هيك أنا قررت إني أتزوج أيهم. هلا هي هي القصة؟ رعبتوني، فكرت في شيء. وانتي ليه بكيانة؟ بكيانة لأنه لي كم يوم مكركبة بهذا الموضوع وما عم بعرف قرر. نزلت لهون لا اشرب مي وعم فكر بالموضوع كثير، مترددة فيه. لقيت قيس اجا وحكى معي بالموضوع واقنعني، وفعلا اقتنعت انه زواجي من ايهم هو الحل بقى لكل شيء. كثير حلو هذا الحكي، حبيت. وانا مبسوطة انه انت رح توقف معها كمان للماما. هزري شو، لا تاكلي هم جدو، جدو عندي انا بقنعه، وقيس رح يوقف معنا، مو حبيبي؟ ورح توقف معنا؟ ايه. ماشي يا اولاد، يلا تصبحوا على خير. وانت بخير ماما. يلا تعال تعال نروح ننام. قال يلا يا اولاد. أنا كتبت لك عنوان الدكتور خالد فضلي، حاطه بصورة الوضع، هو رح يعمل لك العملية. خير دكتور، حسيتك تعبان، فيك شيء؟ بصراحة يعني هيك شوية مشاكل عائلية وهيك مضغوط شوي. بصراحة أنت صار لك مدة دكتوري، وأنا حابة إنه حضرتك أنت اللي تعمل لي العملية. معلش يعني هالمرة بدي أعتذر منك. طيب okay ولا يهمك دكتور، شكرا كثير. موفقة وبطمن عليكي. شكرا دكتور. خير، ليش ما بدك تعمل لها العملية؟ ماني حسنان ساوي بهالفترة شيء. شو؟ قيس، هي تاني حالة بتحولها لمركز تاني، وإدارة المركز ما رح تسكت عليك بنوم، بعدين أنت هيك عم تضر حالك. خلصنا هاني، رجاء لا تاخذ تعطي معي كثير. طيب مشان الله فهمني شبك، متضايق شيء، مزنوق بالمصاري، مصدوم عاطفيا، لك بس فهمني شبك. ما بعرف شو عم بيصير معي. بتحب بنت 6 شهور، وبعد أسبوعين بتحب وحدة تانية، وإحساسك بالتانية بتحسه كثير حقيقي. بتصير بتسأل حالك لكان هداك اللي صار لك أنت وياها 6 شهور شو هو؟ أنا ضايع، ما عم بحسن ميز شيء. ايوه. طيب مين هو حبك الأول؟ ومين هو حبك الثاني؟ أخي بغض النظر، أنا عم بحكي هيك بالعموميات. طيب هو حل من اثنين، أما أنت مفكر حالك إنه الأولانية كنت بتحبها، أو الثانية هي عبارة عن نزوة وفترة بدها تمر ومرجوعك أكيد للأولانية. نزوة؟ ما بعرف، ما عم بحسن أحكم وميز، ما بعرف شو عم بيصير معي. شو لك دكتور؟ حابب تنتين؟ طيب إمتى؟ وما عندي علم بشيء أنا، خبرني بس. هلا بلشنا السآلة. هاني غطي علي، أنا بدي أمشي. لك قيس لسه الدوام ما خلص، وين رايح؟ أحلامو، ما بدك تروحي على الكوافير؟ لا، مو جاي على بالي. طيب أنا رح أروح أعمل شغلة، إذا بدك أي شيء ما يجي أي هم دقي لي، أنا بجيب لك إياه معي، إيه؟ okay خلاص، يلا bye. نعم، ليه عم تتصل هلا؟ ما بدي هيك، ما بدي. طيب خلينا نتفاهم، أنا ناطرك هون بالشقة. لا بدك تجي. شوفي، أنا بروح وبخرب لك السهرة، ما بيطلع بإيدي. ماشي، رح تشوفي الجنان على أصوله. باي. لوين عم تمشي يا قيس؟ ليش تغرق حالك أكتر؟ حبيتها وعلقت فيها، وبعدين خلص لازم توقف. لا تدمر حالك ومستقبلك مشان نزوة. نزوة؟ طيب وإذا ما كانت نزوة؟ بلكي إحساس جديد، إحساس بحياتي ما حسيت فيه من قبل. ما بعرف. وبسمة، فكر يا قيس، ليش هيك وقف مخك؟ خلص بسمة مرتك، لازم تترك كل شي وتروح على بيتك. يلا. آسف؟ على شو بالله آسف؟ آسف لأني دخلت على بيتك، آسف لأني نزعت لك حياتك. يمكن هاي الكلمة قليلة، بس أنا خلص وعدك إني أطلع من حياتك. ومثل ما قلتي، نحن لازم ننسى، ننسى كل شي صار. ننسى؟ ايه عادي ننسى. بالنسبة لك سهلة كتير، ما أكيد سهلة، علاقة عابرة مع مين ما كانت تكون، من مرتك، واحدة من الشارع، عادي. ما هيك؟ كلكن هيك، كلكن نفس التفكير. أنا اللعبة الغبية اللي طلعت بيناتكن وبس. أحلام، مو هذا اللي بدك إياه؟ مو أنت اللي عم تتهربي مني؟ إيه، أنا اللي عم بتهرب منك، وأنا اللي ما بدي إياك، بس بتعرف ليش؟ لأنه أنا حاسة بالذنب تجاه بنتي، وأنت استغليت هذا الشيء. إيه استغليته، استغليته، صرت تهددني، تاخذني وتجيبني على كيفك ومثل ما بدك. شي تقلي إذا ما إجيتي ما بتعرفي شو بيصير، شي بتقلي انسى. ما شاء الله يا دكتور، إيه جاي هلا تمنن علي مشان تنسى وتضربني من مية. شو هالشهامة هي يا دكتور؟ شو هالشهامة هي؟ أنت رح تجننيني ها؟ إذا قلت لك بحبك بتهربي مني، وإذا قلت لك رح ساوي مثل ما بدك بتطلعيني واحد حقير واستغلالي. أنت شو بدك؟ شو بدك؟ قولي لي، فهميني شو بدك؟ بدي إنه نترك بعض، إيه مثل ما قلت، لأنه هذا الشيء حرام وما بيصير، وأصلاً أنا كنت جاي أقول لك هذا الكلام نفسه، بس أنا انصدمت فيك، تفاجأت إنه طلع منك. كنت مفكرة يعني إنه في جواتك لإلي شعور حقيقي أو شوية إحساس أو ما بعرف أي شيء، هيك كنت مفكرة. لك أنا عن جد حبيتك، أنا ما عاد حسنت طلعك من راسي، وشعوري اتجاهك كان حقيقي، بس الظرف اللي نحن مارقين فيه كمان مربك. أنت ما عم تشوفي حالك، ما عم تشوفي حالك قديشك متوترة ومعصبة، ما عم تشوفي هذا التناقض اللي أنا عايشه بينك وبين بسمة ما بعرف شو بدي أقول لك. أنا اللي بعرف، إيه أنا اللي بعرف، بعرف إنه لازم نترك بعض، لأنه هي العلاقة حرام، ما بتصير، جريمة، جريمة أنت جريتني عليها، عم تسمع؟ ما لازم تصير، عم تسمع ولا لا؟ لا مو صح. لا صح ونص. ما بدي. لك أنا بحبك. لا تقلي بحبك، لك بحبك غصب عنك، بحبك وغصب عن الدنيا كلها يا أنا بحبك عن جد. لا بقى تقلي بحبك، لا بقى تقلي بحبك، لا بقى تقلي بحبك. يلا ركي. الو ماما وينك؟ خلص انا ما عاد فيني اسكت، انا حامل. شو؟ حامل؟ مفاجأة مو؟ وهي التحليل صار بايدي، اول ما بوصل برجيك اياه. ايه بلا بلا، اكيد رح يطير عقله لقيس طبعا. بلا ماما حبيبتي انا مبسوطة كثير، مين قال لك مو مبسوطة؟ بس يعني فاجأتيني بالخبر شوي. ايه ألف مبروك حبيبتي، ألف مبروك، ألف مبروك. يا سلام رح تصيري تيتا. ايه وجدو كيف بدنا نخبره؟ احذري شو. خلص عندي القصة، بس يجي أنا بخبره، أنا متأكدة إنه ما رح يزعل، بنضرب عصفورين بحجر واحد، ولما بيعرف إنه أنا حامل ورح يصير عنده حفيد رح ينبسط كثير، أنا متأكدة. يلا يلا ما رح طول عليك أكثر من هيك، مو مصدقة أشوفك مشان أورجيك التحليل. يلا bye، بشوفك بالبيت، bye. bye bye. شو مجنونة هي؟ كيف حامل؟ كيف بتقرر لحالها كيف؟ طبيعي بصير مرتك وحامل منك، أما هاد بيني وبينك هذا ما بيصير، وهذا ما طبيعي. آخ آخ، لك أنت فيي ما عم تهتمي، بدك تحملي مسؤولية ولد، لك شلون؟ فهميني. مو أنا بحمل مسؤوليته، بخلي أحلامه تهتم فيه لبين ما أنا أخلص جامعتي. بالله شو؟ بس ما لا تجننيني، صرنا ساعتين عم نتناقش، لك لا شغلي ولا دراستي ولا وضع جدك بسمح لنا نجيب ولد، افهمي بقى بكير. قيس عن جد فاجأتني، كنت مفكرتك بتحب الأولاد، ليش هيك عم تحكي؟ ليش بدك تنزله؟ والله حرام. بعدين انت مو كنت بدك تدرس طب اطفال وابوك ما خلاك؟ والولد بيقرب بيني وبينك اكثر، بيقوي علاقتنا اكثر. الله يخليك لا تخليني انزله. بسمة هن كلمتين، بكره بتنزلي هذا الولد. يا الله. اهلا وسهلا. كيفك حلومة؟ الحمد لله ماشي الحال. اشتقت لك، اشتقت لك كثير، ان شاء الله صرتي احسن. الحمد لله ماشي الحال احسن. طيب تفضل وانا رح نادي بنتي مشان تتعرف عليها، okay؟ ايه ايه ماشي. تفضل عن اذنك. شكرا. ليكو مدللكن ومعيشكن أحلى عيشة، لا وبتحكي عليه على إنه ظلمها. لك يا ريت لاقي شي حدا بحياتي يظلمني هيك ظلم. ايه شو عليه؟ استغفر الله العلي العظيم. قومي اقعدي منيح، خليني احكيك، الزلمة ناطر تحت ما حلوة. قومي. كمان ما معقول اللي عملتيه انت، يعني لسه قصة زواجك قدام جدك ما حليناها، تقومي فوق تحبلي؟ ما معقول. ماما انا ما كان قصدي، وانا خفت خبرك تقومي تخليني خليه، اصلا انا ما كان بدي اولاد لبعد 3 سنين، بس هذا اللي صار. وهلا هلا شو؟ شو؟ بدي افهم شو اللي غيرك؟ شو اللي غير رايك؟ بدي افهم شو اللي غير رايك وخلاكي تورطينا هيك ورطة. ما بعرف، من وقت اللي شكيت اني حامل وعملت التحاليل وتاكدت، في احساس حلو كتير صار جواتي، وحسيت انه الولد ممكن يقرب بيني وبين قيس اكثر، ويمكن يمكن شو؟ مثل ما قلتي يمكن يقرب بيناتكم، ما هيك؟ ويمكن ما عاد يصير في مشاكل بيناتكم، هيك قصدك يعني؟ يمكن يحببوا فيني يرجع، لانه حاسه انه في شيء عم بيصير بيني وبينه بس ما عم نحكي فيه. شيء عم بيصير بينك وبينه مثل شو يعني؟ شو قصدك؟ قيس ما عاد حبني، دايما بتحجج بالشغل وحاسسته عم يتهرب مني كثير، وحتى قاعدة ما عم يقعد معي، وبس يرجع من الشغل بيحط راسه بينام. لا حبيبتي، اكيد انت موهومه، ما هو ما قصده، مو انت قلتي لي انه بيجي تعبان من شغله وبينام دغري، يعني اكيد ما قصده، اكيد. خلص خلص، انت مو بدك الولد، انا اتركيه علي، انا رح احكي معه مشان الولد، بوعدك خلص. ايه ماما الله يوفقك، انا بحس انه هو كثير بيحترمك وبيسمع منك، الله يوفقك احكي معه. خلص okay ماشي، طيب يلا قومي انزلي اقعدي مع الزلمة، ما حلوة قاعد لحاله. يلا. ليش قيس مو قاعد معه؟ لا ما هو قاعد معه. ليك وين بدي اقعد مع مين؟ انا بدي اقعد مع ايهاب يشوفني هيك معكر، ما بتعرفي عيونه قديش مضايقين. طيب انا رح اساوي له قهوة. شو؟ شو؟ شو صار معك؟ اقنعتيها؟ مرحبا. يا اهلين يا اهلين، ما شاء الله عليكي ما شاء الله عليكي، شو هالحلاوه، شو هالاماره، شو هالجاذبيه. شكرا من ذوقك. صحي مبروك. الله يبارك. رح تخطبوا انت والدكتور قيس وطلعنا جيران. ونعمل جيره. شو قهوتك؟ ساده. تكرم عينك، تفضل. شكرا. مثل ما قلت لك رح خليها تعمل اجهاض، وانت ما بقي عليكي غير تنزلي لعند هذا الحقير وتقلعيه. لا تاكلي هم، كل شيء رح يصير منيح. ايه وبعدين لك قاعد عم تتفق معي ضد بنتي؟ انت شو بدك تجننيني؟ كل شوي برأي وبشخصية. لك هلا مو كنتي قبل شوي معي وعم تقولي ما بحسن بعد عنك؟ عم تتسلي معي؟ أنا أتسلى؟ لك لي هذا الحكي؟ ولك أنا لو بدي أتسلى كنت تسليت من زمان ومع غيرك. خلص ما في غير هذا الحل، أنت بتضل مع بسمة ومع ابنك، وأنا نحن لازم نبعد عن بعض بأي شكل. أنا خلص لازم أتزوج أيهم، لازم. تتزوجي أيهم؟ أنت ما عندك مشكلة بشيء؟ قبل شوي كنتي مع رجال وهلا بدك تنزلي عند واحد تاني وتتزوجيه؟ كنتي ما بتستحي؟ ماما أنا قلت لك تقنعيه مو تضربيه كف. أنا ما كان قصدي. معلش أحلام غانم، معلش أحلام غانم، أنت بتموني ولا يهمك. ماما ليش لا تضربيه؟ بعدين بقول لك. اها دكتور قيس انت هون؟ سبحان الخلقك شو بتضل متفاجئ. ايه والله، ايه والله عم تفاجئوني، عم تفاجئوني كثير. خير ايهم؟ بدي افهم ليش مكركبين، ليش مكركبين؟ معلش انا بدي اعتذر منك كثير، شايف الوضع فعلا مكركب شوي، بدي كثير اعتذر منك. ماشي مثل ما بدك. بتاخذني okay؟ يلا بالاذن. تفضل، مع السلامة. ماما انت ليه تعملي هيك مع قيس؟ ليه تهيني؟ انت بتعرفي انه هلا ما رح يتحمل وما رح يرجع على البيت مرة ثانية لانه ما بيتحمل حدا يهينه. قبل ما تحكي كل هذا الحكي عرفي شو قال جوزك، قال انه ما بده الولد، بده اياك تسقطيه. بس انت ضربتيه، ضربتيه، هي اهانة. هي اهانة؟ يعني هو اهم مني عندك؟ لا ما أنه اهم، بس انا بحبه بحبه، اذا بيتركني هلا بموت بموت. ماما بتسمعيني؟ بحبه. بسمة، بسمة وين رايحة؟ ردي علي بسمة. ايه احلام، شبكي؟ وين راحت؟ لا لا انا مو ببيتي. خلص خلص لا تاكلي هم، هلا بحكي معه بروح بجيبها. لا تاكلي هم، ما راح يصير لها شيء، طمني. خلص okay، يلا bye. ليش ما عم تردي على التليفون؟ شغلتي لي بالي عليكي. ولا ينشغل بالك، يلا هلا كرمالي بدكم تتصالحوا. خلص حبيبتي ما صار شيء. قيس. احلام خانم انا اسف، اسف على الكلام اللي بدر مني، ما كان قصدي. وانت ماما يلا اعتذري منه لانه انت كمان غلطتي بحقه لقيس. انا كمان اسفه، ما كان قصدي. يا سلام هيك ما احلاكم، شفتوا؟ هلا صرنا عائلة وحده، لا زعل ولا شيء. يلا صباح على خير. بكير وين رايحة تنامي؟ شو صار مشان ايهام؟ ايهام؟ ما بعرف، اجا وراح وما حكيت معه ولا كلمة. ما بعرف، يلا تصبحوا على خير. وانتي من اهل. يلا حبيبي نحن لازم ننام كمان. يلا يلا يلا. لا تنامي، بدنا نحكي. فهمتي حبيبتي، أنا ماني معترض على قصة الأولاد، بالعكس أنا بحب الأولاد، بس أنا هلا مستهجن الفكرة. بعدين على شو مستعجلين؟ بكير، خلينا نعيش هيك شي سنة، نعيش هيك شوي بحرية. حبيبتي الأولاد حلوين إيه، بس مو هلا. بعدين نسيانة قصة دراستك وشغلي أنا هلا اللي عم أسسه، أكيد رح ننضغط. بسمة، أنت عم تفهمي علي؟ حبيبتي خلص مشان الله، بكرة خلينا نروح لعند الدكتور، وهذا الدكتور كتير ظريف، خلينا نعمل كورتاج. okay؟ أحلام، أحلام. بسم الله الرحمن الرحيم. شو فوتك لعندي؟ أنا ما قلت لك لا تنامي، اضطريني. لما تفكر حالك لحتى تقلي ولازم ننفذ. اطلع بسرعة بسرعة. ماني طالع. اطلع. ماني طالع قبل ما توعديني إنه بكرة الصبح نلتقي أنا وياكي عندك بالشقة. لك شو جنيت أنت؟ ماني رايحة، اطلع بقى. لا تعنديني، أحسن ما تشوفي الجنان على أصوله. ماني طالع قبل ما توعديني. شو؟ لك يا الله يا قيس، لك بدك تفضحنا، أنت بدك تفضحنا. لساتني ناطر جوابك. شو؟ طيب طيب بس اطلع هلا مشان الله، اطلع بسرعة. أحلام أنا بحبك، أنا رح أترك بسمة ورح نهرب سوا ونتزوج. لا، كل شيء إلا بسمة، كل شيء إلا بسمة. لا تخافي، بسمة 100 واحد بيتمناها، بس أنا وياكي، أنا وياكي خلقنا لبعض. قولي شو ما بدك، قولي عني مجنون، مهستر، مريض نفسيا، بس خلص أنا هذا قرار وأخذته. لا تخافي على بسمة، أنا أقنعتها إنه تنزل البيبي وشوي شوي ببعد عنها، طلقها، وأنا وياكي بنصير سوا. عم تفهمي؟ مستحيل مستحيل مستحيل. بلا، أنا ما حد بدي بعد عنك، ما حد بدي بعد. قيس، قيس، ماما، قيس، وين راح؟ ماما. ماما وين قيس؟ شو بكي؟ شو مفيقك هلا؟ أكيد فقت ما لقيته جنبي، وين راح؟ وين بده يكون يعني؟ يا بالحمام يا بالجنين يا بشي محل. شوفي شوفي، فقت ما لقيتك جنبي فكرتك هربت. نزلت على جنينة شميت هوا، صار شيء؟ في شيء؟ لا حبيبي ما صار شيء. طيب يلا أنا طالع نام. استناني استناني بدي أجي معك. وينك أحلام؟ شلون يعني مو جاي؟ أنت هلا وينك؟ طيب ماشي، خليكي عندك، أنا جاي لعندك. كل ما بدي أقول لك لا ترد، ماشي أنا رح أجي لعندك. ليش ما اجيتي؟ قيس قيس مشان الله، مشان الله احكي مع بسمة، ما تخليها تعمل كورتاج مشان الله. لك اتركيني بسمة بقى، أنا هدول اليومين رح طلقها لبسمة وأرجع على بيتي. شوفي شوفي شلون عم تعذبي حالك وتعذبيني، لك كل كلمة كل حركة عم تحسبي لها 1000 حساب. هيك هيك بهالبساطة بدك تطلقها؟ لك ايه خلاص خلاص يا أحلام، أنا وياكي بنحب بعض. لك خلاص أنت صرتي هون، أنا ما عم بحسن شيلك من مخي، فهمي بقى. أنا بسمة طلعت من حياتي، طلعت من عقلي ومن قلبي، خلص فهميها هالقصة. قيس قيس حتى لو اتطلقتوا ما فينا نتزوج، ما فينا، حرام حرام. لك ليش حرام؟ ليش؟ حاجة تكذبي على حالك بقى، حاجة تكذبي. قيس مشان الله خلص مشان الله.